تفضل سي العنقور، تفضل. رئيس قائمة حزب تونس بيتنا دائرة بن عروس إن شاء الله. السلام عليكم. أنا غير اليوم شحال أنا غير صحاح صحاح، ديما تاع غير صحيح. اليوم خدينا ال reçu نتاع القائمة نتاعنا، فهمت الله أمورها valable 5 sur 5، هاكا العنقور خبيب أموره valable. Bon اللاعب بدا فهمت الله في الصحيح. ثم جماعة كانوا وزراء وطيحوا لهم القوائم نتاعهم خاطر ما انتخبوش الانتخابات اللي فاتت. 2011. 2011 يعني ما انتخبش ولا وزير. راهي لعبه سياسيه، لعبه قذرة جدا، لكن نحن دخلنا pour se battre خاطر نمنوا اللي ثم justice au moins minimum لازم تتحقق. لو تجوا تشوفوا المهازل نتاع الناس ما نجمتش تصبر في الصف تاع الباب وتحب تخدم في السياسه. سياسة يخدموا فيها بالتلبيس. في مقر الليزي. يعطيك في المقر فوضى. حسيلو ميزيريا كحل. والله لا يستحقوا حتى يكونوا منافسين العنقور، والله مش باش يشدوا سياسة. اما للاسف الشديد باش ننافسوا ناس يعني اتت بهم الاقدار المالية. نصبوا من الخارج الدنيا ونصبوا امورهم valable. احنا كل التعنقير نتاعنا نابع من ربي سبحانه والتلقائيه والعفويه معناها والقلب الطيب وفهمت الله امورها 5 sur 5. احنا شباب الدولة باش من غير ما نطول عليكم، التعنقير راه متواصل، نشوفوا العنقور partout. مجلس النواب. الله ومجلس النواب غادي l'audience صحيحه وسنعنقرهم ولو بعد حين، والسلام عليكم.